عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد هذا موتومان. اذا كما تيوعدكم موتومان ديما هو السباق، هو الرقم واحد في اي موتور دخل من النوع الممتاز، وحتى في الثمن ديما احسن ثمن. الموتور اللي جبنا لكم اليوم الخوت هو تايلينغ تيميا. الموتور الخوت اللي ما نحتاجش نعرفوا لكم، معروف وعليه اقبال كبير ماشي هنا في مراكش وانما في المغرب كامل. تزادوا ليه بعض الاضافات اللي هما الخوت ال phare secours وال cache-barre اللي داير بالموتور كله، والبلوتوث تكونيكتا بالبلوتوث فيه MP3، تطلق القران مع راسك، تطلق الموسيقى اللي يعجبك. وهو اصلا ما يحتاجش اخوتي الاضافات، الموتور اللهم بارك عامر ب les options، ال full LED، ال NFC، ال smart clé، والموتور اللي قوي اللهم بارك. الموتور اللي قوي اللي فيه 2000 واط اللهم بارك، يعني موتور قوي اللهم بارك، يقدر يركب اربعة البلايص ويمشي بهم مرتاح، واللي l'autonomie ديالو 100 كيلومتر. بالنسبة للناس اللي بيعرفوا الثمن، كما ديما الخوت الموتومان احسن جوده واحسن ثمن، يعني الثمن ما غاديش تلقاه في شي بلاصة اخرى. واصلا الخوت هاد ال version هادي ما غاديش تلقاها في شي بلاصة اخرى، غادي تلقاو 2025، حنا عندنا 26 بوحدنا في المغرب كاملو، يعني ما غاديش تقدر تلقاها في شي بلاصة اخرى الا هاد موتومان، هاد الاصدار ديال 2026. اللي بيستافد ولا بيعرف الثمن، الارقام ديالنا هما الخوت، يتواصل معنا ومرحبا بالجميع الناس في المغرب كاملو. راه تنديروا livraison فين ما كنتي في المغرب كامل، وغادي يوصلك الموتور حتى لعندك ان شاء الله. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وموتور جديد و promotion جديده. وبالنسبة للوينات غادي نحط لكم اللوينات اللي فيه في هذا اللون الاخر كما تتشوفوها، كنت في 2025 فيه جوج لوينات، ال gris militaire والكحل. نتلاقاو ان شاء الله كما قلت لكم في الفيديو الجديد وموتور جديد، والله يسر الجميع.